السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم إيكونوميز في الفيديو الجديد، فيديو رقم 24 بارتي 24 من سلسلة شروحات المادة ديال لا probability الخاصة بالسمستر 2. هذا الابيزود السابع ديال لي لوا دو لا probabilité اللي غنشوفوا فيه آخر لوا بالنسبة لي فاريابل الياتوار ديسكريت اللي هو لوا دو بواسون. لوا دو بواسون لوا دو بواسون هو واحد اللوا ديال واحد الماتيماتيسيان فرونسي اللي السميه ديالو بواسون سيميون دينيس. المهم هو اللي دار لنا هذا القانون هذا اللي خاص بالكالكيل ديال لا بروبابيليتي. دونك لوا دو بواسون شنو كيقول؟ La loi de Poisson intervient pour des phénomènes statistiques dont le nombre de réalisations varie de 0 à l'infini et dont la fréquence moyenne de réalisation est connue. Donc, loi de Poisson, واحد loi اللي كنستعملو pour calculer la probabilité des événements ou des phénomènes statistiques. Donc, هنايا le nombre de réalisations ديال واحد par exemple واحد الفينومين ولا واحد اكسبيريونس، هذوك لي فاغي لي الياتوار كيكونوا من صفر حتى لانفيني، يعني ان هذاك الانترفال ديال هذا الفاريابل هذا ملي كيكون يسوي ان لوا دو بواسون راه كينتمي لواحد سميتو واحد من زيرو حتى بليس انفيني. هذا هو سميتو ديالو حتى بليس لانفيني، يعني من زيرو حتى بليس لانفيني. دونك بالنسبه لهاد لي زيفينمون ولا هاد لي زيكسبيريونس اللي كيكونوا في لوا دو بواسون، لا فريكونس موين ديالهم ديال لا رياليزاسيون ديالهم كيكون معروف، الموين ديالهم كيكون معروف. دونك ديما باش نعرفوا اننا نخدموا واحد لوا دو بواسون، هي ملي كيكون عندنا مثلا واحد لا بروبابيليتي اللي هي كتكون بتيت، ولا واحد ليفينمون اللي هو غار، واحد ليفينمون قليل باش يتحقق لنا هذا ليفينمون هذا. ولا باغ اكزومبل باش كنعرفوا حنا نخدموا بلوا دو بواسون في لوكا لي ليكزيرسيس كيعطيني لي مويان دي زيفينمون، كيعطينا لي مويان دي زيفينمون. دونك اون دي كو هاد لا لوا دو بواسون كنستعملوه في لوكا اللي كيكون عندي لي مويان دي زيفينمون. تيقول لك مثلا ها هو هاد المويان ديال هاد الحاجه هادي، مثلا لا مويان دي زاكسيدون، لا مويان دي فيزيت، لا مويان مثلا دي زابيل، لا مويان اكسيتيرا. المهم كيعطيك دي مويان، لا مويان دو رياليزاسيون ديال واحد ليفينمون هذا. دونك في هاد لوكا كنستعملوا لوا دو بواسون. دونك ليكزومبل مثلا نومبر دابيل روسي باغ ان ستاندار تيليفونيك، هنا لي مويان ديال لي زابيل روسي. مثلا نومبر داكسيدون دو لا سيركيلاسيون، دونك لي مويان. Le nombre de visites d'un centre commercial, les moyens. Donc, ce sont moyens de réalisation de l'événement. Donc, la variable aléatoire x qui caractérise le nombre de réalisations de ce phénomène, et le moyen de réalisation de ce phénomène, est appelée variable de Poisson, qui s'appelle variable de Poisson. Elle prend les valeurs entières de 0 jusqu'à la plus infinie, de 0 tel n. Donc, il y a la probabilité d'obtenir x réalisation est pour x égale 0 temps. Donc la probabilité كيفاش تكتب؟ la probabilité ديال واحد x égale هكا، هاد كيقدر يكون 0 1 2 3 المهم كيف ما كان. دونك هو ليكسبونسيال ديال ناقص m. شنو هو m؟ هو لو بارامتر ديال هاد لوا دو بواسون. راه كاين اللي كيسميه m وكاين اللي كيسميه لاندا، بحال كاين اللي كيسميه m وكاين اللي كيسميه لاندا. هو داك لا موين. لا يقول لي شي واحد راه هادشي اللي درتي البروف ديالنا دار لنا لاندا وانت درتي لنا ام، راه كاين اختلاف. نو، راه كاين اللي يسميها ام، يسميها لاندا، يسميها الفا، يسميها بيتا، راه بحال كلشي كيتعتبر بارامتر ديال لوا دو بواسون. المهم كاين اللي سمى اللي البروف ديالهم كيخدم بام يدير ام، اللي البروف ديالو كيخدم بلامدا يدير لامدا. دونك قلنا لا بروبابيليتي دو اكس ايكال هكا، هي ليكسبونسيال ديال موان ام، l'exponentielle de moins m. مفهوم؟ هاد موان ام هو داك البارامتر يعني الموين مضروبه في ام اس كا، يعني اس هاد كا، ام اس هاد كا على كا عاملي، على كا فاكتوريال. دونك هنايا une variable aléatoire x qui suit une loi de Poisson de paramètre m est désignée par x suit p loi de Poisson de paramètre m. كنكتبوا داك البارامتر m اللي هو الموين.
Donc pour les caractéristiques de loi de Poisson, les variables aléatoires qui sont en loi de Poisson, l'espérance mathématique qui la variance. Et هما كيساوي m يعني كيساوي هذا البارامتر m. دونك هذايا. دونك هنايا واحد الملاحظه مهمه هي لما كيكون عندي بروبريتي داديتيفيتي كتكون في لوا دو بواسون يعني الجمال. مثلا تيكون عندي دو بارامتر هاد لي دو بارامتر ولا دو فاريابل مثلا دو ولا بليزيور فاريابل aléatoires indépendantes يعني فاريابل ماشي عندوش علاقه بفاريابل الاخرى ولكن هاد لي فاريابل هادو suit une loi de Poisson. Donc, on a une variable aléatoire x1 suit une loi de Poisson, le paramètre ديالو m1. هو الموين ديالو. واحد الفاريابل aléatoire x2 suit une loi de Poisson, le paramètre ديالو m2. واحد الفاريابل aléatoire x3 suit une loi de Poisson, le paramètre ديالو m3. واحد الفاريابل aléatoire x4 x حتى ل n. Donc, هاد كلشي هاد لي فاريابل aléatoire suit une loi de Poisson. Donc, راه ممكن اننا نديرو ان نجمعوهم بواحد الفاريابل الياتوار واحد نسموه زد. هاد زد هو لا سوم دي فاريابل الياتوار يعني لا بروبابيليتي مثلا ديال زد هي لا بروبابيليتي دو اكس 1 زائد لا بروبابيليتي اكس 2 زائد لا بروبابيليتي اكس 3 ولا لا بروبابيليتي ديال المجموع ديالهم. يعني مثلا ك est même une variable de Poisson de paramètres la somme de paramètres mi هو لا سوم ديالهم. MI هو لا سوم دي بارامتر يعني M1 مثلا الا كان عندي واحد لا سوم ديالهم M2 زائد M3 كان عندي واحد كا البارامتر ديالو ومثلا عندي واحد لوا مثلا زد سوي واحد زد باش تفهموا اكثر كاين عندنا واحد ايفيرمون واحد الفاريابل اتوتار زد ها هو زد كيمثل لا سوم ديال هاد لي فاريابل زد سوي et loi de Poisson de MI avec un MI كتساوي لا سوم ديال هاد لي زيفينمون هادو. دونك راه اوتوماتيكمون ان مثلا كنقول لي لا بروبابيليتي ديال واحد اكس واحد زد كيساوي ك راه هي لا بروبابيليتي دو كوا هي لا بروبابيليتي دو اكس واحد زائد اكس 2 يعني ديال ك كتساوي اكسيتيرا يعني كنجمع هاد لي بروبابيليتي هادو. دابا نشوفوا واحد الاكزامبل في لوا دو بواسون وعفوا قبل ما ندير لكم ليكزامبل هو دابا بالنسبه لهاد لا بروبابيليتي هاد لا بروبابيليتي كاين واحد الطابل كيتسمى الطابل دو بواسون واحد الطابلو سميتو الطابل دو لا لوا دو بواسون تاع بارامتر ام. هاد الطابل تيكون داير بحال هكا واحد الطابلو تيكون داير بحال هكا. المهم يكتبوا لك هنايا ام ويكتبوا لك هنا ك يكتبوا لك هنايا مثلا يكتبوا لك 0.05 0.5 كيكتبوا لك 1 2 3 4 اكسيتيرا ارقام اخرين كيكتبوا لك عاوتاني هنايا الباغا ديال ك 0 1 2 3 4 5 اكسيتيرا وكيكتبوا لك ارقام. دابا هذا الطابلو هذا كيسهل لك الحساب يعني بلا ما تحسب هذه مثلا الا بغيت نحسب مثلا ك كتساوي 1 والموين كيساوي 4 دونك ها هو ك كيساوي 1 وهذا ها هي والموين 4 دايريكتومون كنمشي لهذا المونطو هذا وكنحطو هذا هو لا فالور دايريكتومون كنحسبها كنخرجها دايريكتومون من الطابلو. فهم مثلا الا كان ك كيساوي 3 والبارامتر مثلا كان 2 دونك 3 جوج يعني هاد الفالور هذا هو لا بروبابيليتي ديال اكس كتساوي 3 ديريكتومون. يعني هذا الطابلو كيسهل لي الخدمه. هذا كاين دي بروف اللي كيعطيه لكم في ليكزامان في ليكزيكزيرسيس كيسهل لكم الخدمه الا ما غاديش مرة كتخدموا بديك الطريقه حتى يستعمل ديك الطريقه مثلا تزيد 3 وجوج تخرج نفس النتيجه اللي كاينه تماك. دونك غنشوفوا دابا اكزامبل لا موين دي فواتير qui déclare un accident pendant une journée dans une poste de police et de 4 voitures. شنو قال لي لا موين ديال واحد ليفينمون لا رياليزاسيون ديال واحد ليفينمون لا موين هو 4 دونك شنو هو هذا راه لوا دو بواسون اوتوماتيكمون لوا دو بواسون. السؤال الاول دو كيل لوا ساجي-t-il نكتبوا ليه il s'agit de la loi de Poisson parce que on a
une moyenne de la réalisation d'un événement. Donc le moins de poisson, tu vois le variable aléatoire x, voit le nombre de voitures qui déclarent un accident. هذا هو الفاريابل aléatoire x. Le nombre de voitures qui déclarent un accident هذا suit un loi de Poisson de paramètre m. غنكتب ليه شنو هي هاد m. هاد x suit un loi de Poisson de paramètre اللي هو m هو 4. le moyen هو 4 voitures. دونك ها هو السؤال الثاني. Calculer la probabilité pour que au plus une voiture déclare un accident. غير ما فرقتهاش. déclare un accident. دونك هنايا فهم مزيان. هادي حوايج مهمه. ملي تيقول لي calculer la probabilité وكيقول لي مثلا au plus، ملي كيقول لي au plus بحال هاد ليكزومبل au plus مثلا au plus de deux cas. Au plus 2 cas. Elle est qui dit quelle est la probabilité pour que au plus une cas تحقق لنا هذا. بيقول لي au plus وكيعطينا كا. اش كتعني هذا؟ كتعني ان نحسبوا لا probabilité ديال x اكبر من او تساوي عفوا هذه كنستعملوا البروبابيليتي دو اكس اصغر من او تساوي ك. هذا ملي كيقول لي او بليس على الاقل او بليس ك، يعني كنشدوا غير هذوك لي فالور اللي كيكونوا اصغر من او تساوي ك. المهم هنايا ك. الا قال لي باغ اكزومبل او موان 2 ك، قال لك لا كالكيلي لا بروبابيليتي كو مثلا او موان 2 ك. هذه هي العكس ديالها، هي اكس كتكون اكبر من او تساوي ك. فهم؟ يعني او موان ك يعني اقل حاجه هو هاد ك، يعني كنشدو دوك لي فالور اللي هم كيكونوا اكبر من او يساوي ك. الا قال لي مثلا بلي دو ك، بلي ولا بلا او بلي دو ك، كيل لا بروبابيليتي كو plus de 5 voitures ولا plus de 4 voitures déclarent un accident. ولكن ما قالش او بلي دونك بلي يعني هي هذه اكس كتكون اكبر قطعا من ك. كنشدو غير لي فالور اللي هما اكبر قطعا من ك، لي فالور اللي هما اكبر قطعا من ك. مثلا قال لي بلي دو 4 بلي دو 4 يعني نشد 4 ما داخلاش، ندو 5 6 7 8 9. المهم هكا. هذه نقدر نخدمها بواحد الطريقه اخرى. ندير مثلا الا حيت انا ما كنعرفش حيت جيسكا لا موان بلي انفيني، هذه نقدر ندير لها حتى هذه مثلا هذه حيت انا ما عارف. المهم مثلا هنا لي فالور اللي اقل من ك عارفهم اللي هما مثلا قال لي هنا قال لي مثلا 3 هادكا كتساوي 3. هنا راه عارف لي فالور اللي هما اقل من يساوي 3، يعني غندخل البروبابيليتي ديال 3 وبجوج وواحد وصفر، هادو راه باينين. ولكن قال لي مثلا او موان دو 3، واش انا عارف لي فالور اللي اكثر من 3؟ ما عارفش. وهما 3 داخله 4 5 6 جوسكا ما كنعرفش. دونك كندير واحد، كندير ليفينمون كومبليمونتير العكس، كندير واحد بي دو اكس هادي كندير بحال هكا، لان هذا هو ليفينمون كومبليمونتير ديال هذا. كندير بحال هكا مفهوم؟ لا عفوا كنديرو ماشي تساوي، كنديرو قطعا اصغر قطعا، كنديرو اصغر قطعا كنديرو واحد ناقص probability دو اكس خاصو يكون اصغر قطعا من ك. بحال دابا هادي ما كاينش، انا ما عرفتش دوك لي فالور اللي اكثر من ك. مثلا قال لي 3، ما عرفتش انا لي فالور اللي اكثر من 3 اكبر قطعا من 3 ما عارفهمش. 4 5 6 7 8 اكسيتيرا حتى المنفي ما عارفش. دونك كنخدم بليفينمون كومبليمونتير، يعني بي شنو هو الضد ديال اكبر قطعا من ك، هي اكس اصغر من او تساوي ك. هذه الاولى. والاخيره اللي قال لي موان دو ك، يعني لا probabilité
دو اكس كاش تكون اقل من كا. هذه باينه، هذه كنشدو غير لي فالور اللي اقل من كا. دونك عقلوا على هادو مهمين بزاف، عقلوا عليهم اللي كنحتاجوهم في لا بروبابيليتي، في لي لوا دو لا بروبابيليتي كنحتاجوهم. دابا نجاوبوا على السؤال. قال لك كالكيلي la probabilité pour que au plus une voiture déclare un accident. au plus على الأكثر، على الأكثر une voiture. دونك على الأكثر يعني أكثر حاجة واحدة، يعني إما غادي يكون زيرو ولا غادي يكون واحد. هادو هما لي فالور. دونك يعني شنو؟ على الأكثر يعني au plus de 1 une voiture، يعني au plus de 1 يعني نستعملوا هذه. دونك نحسبوا la probabilité de x غيكون أصغر من أو تساوي واحد. هذه شنو هي؟ هي لا بروبابيليتي. شنو هما لي فالور اللي أصغر من أو يساوي واحد؟ هما إكس إيكال زيرو، حيت قلنا أن لانترفال ديال هاد لا لوا ديال بواسون هو صفر جوسكا بلو لانفيني، من صفر يعني كيبدا من صفر. دونك هي دونك زائد لا بروبابيليتي دو إكس إيكال 1. هادو هما لي دو فالور اللي كاينين. مفهوم؟ دابا غنجيو نحسبو، نطبقوا العلاقه. ها هي العلاقه ديال كيفاش كنحسبوا لا بروبابيليتي. دابا هاد زيرو هو هادكا نعوضو، يعني هو ليكسبونسيال شحال ام هو 4 ديال ناقص 4. دونك قلنا في ام هي 4 أس صفر على صفر عاملي. هادي هي نحسبوها. وديال الاخرى ديال واحد ليكسبونسيال أس ناقص 4 ديما ام 4 أس واحد على واحد عاملي. راه كنطبقوا غير العلاقه هذه. ها هو دابا هذا الا كان صفر ها هو ندير هنا صفر وندير هنا صفر، الا كان واحد هنا واحد هنا واحد اكسيتيرا ونجمعوهم. دونك هنايا نحسبوا هذا، نحسبوا بآلة حاسبه. دونك استعملوا الآلة الحاسبه وحسبوا هذا الشيء. ولا اللي عنده داك الطابلو مثلا نخدموا بداك الطابلو كليكم كيكون بحال هكا. دونك حنا عندنا ام كتساوي 4، ها هي ام كتساوي 4 هي هذه. هادو هما كيكونوا لي فالور ديالها. وعندنا صفر وعندنا واحد، يعني غنمشي للطابلو ديال صفر. مثلا الطابلو ها وحدايا ديال صفر علقها مكتوب فيها الا كان ام كيساوي 4 وكا كتساوي صفر كتساوي هي غنلقاو هنا مكتوب 0.0183 0.0183. ها هو كتبها هنايا 0.0183. ممكن انكم بلا ولا حسبوها. وديال واحد ها هي ديال واحد غنجي لهنا ها هو ديال واحد ها هو 4 كتبقى هاد 4 فيكس. كنجي واحد غنلقى فيها 0.0733 0.0733. دونك كنجي كنجمع المجموع ديالهم، كنجمع هاد لاصوم ديال هاد لي دو فالور غتخرج ليا 0.916. هادي هي لا بروبابيليتي ديال اكس يكون اصغر من يساوي واحد. مفهوم ديال النتيجه. ابخي نشوفو الكيستيون نيميرو 3. Question numéro 3. Quelle est la probabilité pour que au moins 2 voitures déclarent un accident? Au moins يعني هذا ها هي au moins نطبقوا هذه بي دو اكس يكون اكبر من او يساوي كا هو جوج هنايا. دونك يعني نحسبوا لا probabilité دو اكس كيكون اكبر من او تساوي جوج. هاد لي فالور اللي هما اكبر من او يساوي جوج حنا ما عارفينهمش، حيت راه جوسكا لانفيني. حنا عارفين غير ان لا مويان هو 4. لا مويان دي فواتور عطانا غير لا مويان، يعني المعدل المتوسط. لا مويان عارفين غير لا مويان شحال كيساوي هو 2. دابا بغينا حنا لي فالور اللي اكثر من جوج ما عارفينش. دونك كنخدموا بديك الحلقه اللي قلت لكم ديال العدد المضاد، يعني واحد ناقص لا بروبابيليتي دو اكس غادي يكون اصغر قطعا من 2. يعني واحد ناقص شنو هما هادوك اللي اصغر قطعا من 2 هو بي دو اكس ايكال 0 زائد بي دو اكس
ايكال 1. دونك واحد هادو راه ديجا حسبتهم انا، هي هادي راه هادي هو المهم هادي راه هو هذا بي دو اكس زيرو راه حسبتها هي، وهادي حسبتها يعني نفسها هي هادي، لان الا كانت اصغر قطعا من دو راه هي نفسها بي دو اكس كتكون اصغر من قطعا من واحد، راه نفسها هو هذا زائد هذا، راه ديال هذا زائد هذا يعني تنيت هاد 0.916. دونك نحسبها تخرج ليا 0.084. مفهوم؟ دابا مثلا قال لي احسب ليا ليسبيرونس ماتيماتيك، قلنا ليسبيرونس ماتيماتيك راه هو ام يعني هو 4، ولا فاريونس دو اكس هو نيت 4، وبالنسبه ليكارتيب دو اكس ليكارتيب هو الغاسين ديال لا فاريونس يعني غاسين دو 4 كيتساوي 2. نتمنى انكم استفدتوا من هاد ليكسبليكاسيون، شرحت لكم لوا دو بواسون. دابا غنكون ساليت لي لوا ديال الفاريابل الياتوار ديسكريت، ان شاء الله غنبدا لكم دابا في لي لوا ديال لي فاريابل كونتيني، يعني لي فاريابل اللي عندهم لا فونكسيون دو لا دونسيتي.